غابت عيون الحسود وطلت عيون القصايد، لاح برق الشعر والمعنى سما يجمع غيومه، أمطرت جزل البيوت وقمت تنقيها فرايد، وصفها تشبه مواكب شيخ بالصدر معزوم، وبرك الأيام يوم فيه للأمجاد عايد، فيه ذكرى للوطن مشهود ومخلد بيومه، والمؤسس قايد ما مر مثله راس قايد انتهى بحر على شبه الجزيرة طاب حومه، احتزم طير السعد والجيش من حوله سنايد، نصرته للدين واهل الدين ما يظلم خصومه، الملك عبد العزيز موحد كل البداية، دولة التوحيد مدروس هدفها من قدومه، أسس المبنى وفى ما هو على مبنى حدايد، بالبراعة والشجاعة والكرم حدد رسومه، خلف عيال على نهجه كل صار زايد، نهجهم ما خالف أطباعه ولا خالف سلومه، عهدهم عهد تميز بالرخاء ولا من سايد، والمواطن في رغيد يعيش ويقضى لزومه، سلمان يسلم في قديمه والجدايد، الخصال الطيبة هي فيه ما هي بمعدومة، انزعل نزعل معه سلمان ما فينا محايد، ونرضى نرضى معه سلمان والروس محشومة، مكرماته كل يوم بالإذاعة والجرايد، ما تعد وتنحصى جملة قرارات محزومة، توسعاته للحرم تبهر وقول الناس شايد، والضيوف اللي يزورونه على العز مخدومه، له ولانا والولاله كل ما صارت شدايد، لا زهمنا عند اقرب من جفونه وقت نومه، ويوم قامت بالدول ثورات نكبات ونكايد، كل ثورتنا تحالف ما نخالف للحكومه، والفتن واللي وراها من عثر ما هو بصايد، هازمينه والعقول اللي يتغذيهم هزومه، والتحيه والمشاعر للوطن فوق النوايد، افتخر ما تسني الا بالفضا والمسنجومه، والنهايه طاعه الله راس مالا للفوايد، والقصيده في نهايتها على المسكم ختومه. سلام.